ما تقولوا لي والو، ما تجيبوا لي حتى سبه. جميع وحده راهي رايحة تشوف هاد la vidéo تنوض تقشط على يديها ودير هاد jus. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، وان شاء الله تلقاكم هاد la petite vidéo اللي فيها 3 دقائق في احسن الاحوال يا ربي. شوفوا هاد ال jus هذا تسحقوه في طابله تاع رمضان، فيه زروديه وتشينا، jus pur. ما عندي ما نحكي لكم، كامل عندنا زروديه في الدار، ما تخطيناش من الفريجيدار، وتشينا راهي متواجدة في الاسواق. donc يعني بسيط هاد العصير هدايا. واش نسحقو؟ عندي لهنايا رطل تاع زروديه. شوفوا نعطيكم بالكيل باش يعني يجيكم عصير سوا سوا. رطل تاع زروديه قطعوه تقطيع عشوائي، حطوه يغلي الطيب هذيك الزروديه مع شوية تاع السكر، ما تحطوهاش هكاك باش ما تطيبش صامته. زوج حبات تاع تشينا قشروهم، و deux pots تاع yaourt le goût تاع القارص. imaginez معايا القارص بزروديه والتشينا راح يجي mélange بزاف شباب. ونزيدو السكر حسب الذوق وحسب الحاجة. حنا بسم الله رانا استفتحنا بهاد le blender هذا، راح نديرو فيه اول عصير هو هذا وشاركته معاكم. حطينا في le blender ولا الروبو، ولا ما عندكمش روبو ديروا ب le bras mixeur. ما تجيبوليش السبه، راني قلت لكم ما واش عندكم في الدار، l'essentiel ترحيو. حطوا الزروديه هذه كامل بالماء تاعها بكلش مع التشينا، قلت لكم زوج حبات، وزيدوا شوية تاع السكر puisque زروديه قلت لكم طيبناها بالسكر، سما ما نسحقوش بزاف السكر. ومن بعد نتوما وتذوقوا. خلوه يتخلط الخليط مليح. حنا الحمد لله يعني هاد الروبو ما سحقيناش انه نصفيو الخليط. اصلا البنه تاع ال jus كي يكون فيه هادوك les pipes هادوك يجي بزاف بنين. دراري صغار بالك ما يحبوش، صفوهم نتوما كيما تحبوا المذاق تاعكم. كي يتخلط هذاك تشينا والزروديه مع السكر، نزيدو كيما قلت لكم deux pots تاع yaourt le goût قارص citron. زيدوا خلطوا المكون هذاك الياغورت باش يزيد يتخلط مع ال jus وتحصلوا على هذا القوام. شوفوا هنا تحبوا يكون ثقيل، تحبوه يكون خفيف، نتوما ولكم الاختيار. الا حبيتوه يكون خفيف على هكا زيدوا له الماء وذوقوه bien sûr على السكر، تزيدوا تنقصوا نتوما وكيما حبيتوا. انا قدمناه فرغناه في الكيسان، الله الله، خلوه يبرد. واش نحكي لكم، بنه لا تقاوم، عظيمة. imaginez معايا surtout نكونوا صايمين شايطين نهار كامل وحنا واقفين على رجل وحده في هذيك الكوزينة، نختموها بال jus هذا. واش نحكي لكم، يا سلام. شوفوا ديروا j'aime، نوضو سيو هذا ال jus وردوا لي الخبر، وانا خلوني نكمل نشربو بقسطويه. تهلاو بزاف رواحتيكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. سلامه.